يلا ما تعاتبي ماما مو؟ ايوه. The latest missile attacks on hospitals and schools in rebel-held areas that left up to 50 civilians dead. كدفاع مدني صاحب القبعة البيضاء اللي أول الناس بيكونوا موجودين حالة القصف. إن سوريا كل العالم عم تتابع أخباره وعم ما حدا يلاقوا له حل. When the saints go marching in, when the saints go marching in, oh Lord, I want to be in the number. When the saints go marching in. لأن شعارنا أولا وأخيرا نحن كدفاع مدني، فمن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا.